un concours, c'est un événement en marge du Trophée Tilila qui s'adresse aux jeunes de moins de 30 ans, sans prérequis, qui, à travers un appel à candidature, postule. 6 personnes sont choisies, cette année 3 femmes, 3 hommes. Elle est évidente et immédiate pour moi, en tout cas dans mon sentiment féminin, je dirais. On n'a pas une certaine idée faussée, ou justement, elle n'est peut-être pas exagérée, c'est pas avec les gros sabots qu'on... Comment les annonceurs pensent réellement à associer leur image dans l'objectif. اليوم عندنا هاد لاكونفيرونس دو بريس اللي كت باش نتكلموا على الدوره الرابعه ديال جائزه تيليلا. جائزه تيليلا هي واحد الجائزه اللي دارت في اطار التحسيس ديال جميع الفاعلين اللي تيشتغلوا في الوصلات الاشهاريه. وكما كتعرفوا الوصله الاشهاريه ورغم ان الوقت ديالها قصير عندها واحد التاثير كبير على المجتمع، خصوصا على لو جون بوبليك، على الوليدات الصغار. ملي كنا صغار كان كياثروا فينا، كنشوف وصله اشهاريه كنا كنشوفوا فيها. دوك هذاك الميساج اللي كيدوز في الوصله الاشهاريه كياثر بواحد الطريقه اما ايجابيه واما سلبيه على داك الوليد وداك البنيته، وتيكبر بهذاك هذيك الفكره اللي عنده غترسخ ليه. اذا هذه الجائزه جات جائزه تيليلا باش تواكب هاد ليفولوسيون ديال المجتمع المغربي، باش نبعدوا ما امكن من هاد الصور النمطيه اللي كتادي المراه وكتادي المجتمع بصفه عامه. انا شخصيا شفت وصلات اشهاريه اللي عجبتني بزاف، لان هذاك هو الهدف اللي كان عندنا، هو يكونوا وصلات اشهاريه اللي واخدين بعين الاعتبار هاد ليغاليتي ما بين المراه والرجل في الوصله الاشهاريه، لان كاين بزاف ديال الميساج كدوز في الوصله الاشهاريه. توصلنا ب 56 وصله اشهاريه، و لي بارتنير ديال تيليلا حيت دوزا ما كتدخلش في البروسيسوس ديال دوك دو سيليكسيون. لي بارتنير هما اللي كيتجمعوا و تيعزلوا واحد 10 ديال الوصلات الاشهاريه اللي كيعطيو لجنه التحكيم اللي غادي تعزل 3 ديال الوصلات الاشهاريه.